السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف صحة وعافية. وصفتنا لهذا اليوم التمرية وصفة جدا سهلة وسريعة وتقدرون تعتمدوها بشهر رمضان. بس قبل كل شيء اتمنى تسوون like و share للفيديو، ولا تنسون متابعتي على الفيسبوك والانستغرام واليوتيوب. يلا نبدأ بالمقادير ونقول بسم الله. عندي هنا 2 كوب من التمر و2 كوب من الفستق العبيد. راح اضيف على التمر 1 كوب من المي الحار واخليه ربع ساعة. راح اجيب محضرة الطعام واضيف عليها 1 باكيت من البسكت واضيف عليها الفستق العبيد والتمر. راح ابدي اخلطهن كل زين وراح ابدي اشكلهن مثل ما تريدون. هنا أنا راح اشكلها على شكل دائري وشكل الدونات، وراح اضيف عليهن هنا السمسم وهنا المبروش والشوكولاتة. وهذا شكله النهائي. طبعا ما اقول لكم على الطعام، من صدق ادمان. علينا وعليكم بالف عافية. اتمنى تسوون like و share للفيديو، ولا تنسون متابعتي على الفيسبوك والانستغرام واليوتيوب، والف عافية.